السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اليوم الإخوان غادي نشوفوا واحد السلسلة ديال الدروس على le logiciel مشهور ديال l'automatisation ديال سيمنز، هو Simatic Manager. ما غاديش غنحاول ما امكن انني نطرق الحوايج اللي هما professionnels شويه. ما غاديش نشوفوا غير compteur، temporisateur، ما programmation ديال démarrage direct ولا بحال هكا. حنا غادي نحاولوا اننا نشوفوا كيفاش طريقه professionnelle، يعني كيفاش كمثال انا صايبت programme، كيفاش غادي نشارجي في l'automate ديالي، اشنو هي la procédure اللي غنتبع. ولا عندي une automate وبغيت نجرب منها ال programme اللي فيها، اشنو هي ال procédure اللي غنتبع. عندي كمثال غادي نشوفوا من بعد كيفاش نديروا الانواع ديال ال communication، يعني بحال غادي نذكر دابا وديك الساعة ان شاء الله غادي نذكرهم بالتفصيل، بحال Profibus، communication Profibus، communication Ethernet، يعني ديك القضية ديال maître esclave، communication Ethernet، communication MPI. هادشي كامل ان شاء الله غادي نشوفوه. من موراها ان شاء الله غادي ندوزو لل WinCC flexible، يعني غادي نصايبو دوك les écrans ديال ال supervision، غادي نشوفو كيفاش نخدمو تا هما بطريقة professionnelle شويه، ماشي غير داكشي اللي مهم وصافي. غادي نشوفو ان شاء الله كيفاش نطرق ان شاء الله لشي حاجة professionnelle. من موراها ان شاء الله غادي ندوزو لل logiciel ديال TIA Portal V11 اللي عندي انا، غادي نخدمو عليه ان شاء الله حتى هو، حيت انا بصراحة من المعجبين ديال ال logiciel. غادي نشوفو كيفاش نديرو un système SCADA. هاد système SCADA كاين اللي ما غاديش يفهمني دابا اش كنقول، وانما غادي نشرحها باختصار. هو انني هو système SCADA، يعني PC ديالك يكون هو l'écran ديال supervision، بلا ما تحتاج تشري des écrans ديال سيمنز ولا ديال شي شركة اخرى. المهم PC هو اللي تيكون هو اللي تيكون ال poste ديال supervision. راه شحال من واحد ان شاء الله، شحال من واحد فيكم غادي يكون مدوز des stages، ولا اللي ما مدوزش ان شاء الله غادي يدوز، غادي يشوف هاد القضية هادي. كيكونوا des postes اللي كيكونوا des postes PC عادي، كيكون هو l'écran ديال supervision. هادشي ان شاء الله غادي نشوفو حتى هو كيفاش نصايبو، تولي انت PC portable ديالك ولا PC ديالك poste انت ديرو l'écran ديال supervision ديالك، شنو هي la procédure réelle، ماشي غنكتفيو غير ب la simulation، غادي نشوفو la procédure réelle ديال هادشي. دابا ان شاء الله غادي نشوف واحد الحاجة في logiciel اللي سميتها ال hardware configuration. شنو هي ال hardware configuration؟ غادي نشوفوها ان شاء الله بالتفصيل في هاد الوقيته، في هاد la vidéo هادي ان شاء الله. هادشي اللي غادي نشوفو اليوم. نبداو على بركة الله. كيطلع لك هاد l'assistant، انا كان annuler. كل واحد كاين اللي كيكملو، كاين اللي كي annuler. انا كنت خدام هذا في واحد ال projet هنايا ديال Profibus maître esclave، نحيدو اللي ندير به. غادي نكريي un nouveau projet، هي nouveau projet. السمية هنايا ديال ال projet، انت والسميه ديالك. كاين اللي تيدير دوك، حيت كاينين دابا الاسماء ديال ملي تكون في شي شركة ولا ما كيكونوش، كتكون سميه، يعني بحال دابا كمثال l'automate، بحال كمثال l'unité 1 service 4 l'API 2 كمثال. كيكونوا الاسماء بحال هكا. حنا غادي نحاولوا اننا نولفوا شوية بحال هاد الاسماء هادو باش نبداو نخدموا شوية professionnel كما قلت لكم. نبركو على OK. هذا ال parcours ديالو نخليه في ال C. نبركو على OK. طلع ليا هذا. قبل ما غنبداو غادي نشوفوا اشنا هو ال hardware configuration، اشنا هي، اشنو كتعني ال hardware configuration بالنسبة les automates سيمنز. دابا غير باش نقربوا الصورة مزيان، دابا les automates سيمنز، ال S 300، 400، S 200، S 7200، S 7500، عندهم واحد الترتيب، واحد الترتيب لا بد ما يكون، يعني ضروري ما يكون داك الترتيب. ما يمكنش تلقى une automate سيمنز ما بادياش بال power supply ولا ما بادياش بال CPU كمثال. يعني هذه هي la structure générale ديال اللي ضروري خاصها تكون في les automates سيمنز، ضروري خاصها تكون. Les automates Siemens، يعني خاص تكون كنلقاو هنايا هادي PS يعني power supply، يعني l'alimentation. هادي CPU يعني ال microprocesseur ديالي. هنا ال IM كيتسماو هادو ديال les modules ديال ال communication، غادي نشوفو ان شاء الله هذا من بعد. هادو ال SM signal module، يعني هادو غير ديال les entrées analogiques، les entrées tore، les sorties analogiques، les sorties tore، بحال هادي digital input، digital output، analog input، analog output. هادي ديال ال FM كيكونوا des modules spécial، يعني بحال كمثال module ديال ال régulation كيكون module بوحدو، module ديال هذا كمثال هنايا counting كيكون module ديال codeur optique كمثال ولا. وهدايا كيتسمى CP process communication، يعني processus de communication. هذا هو اللي كيتكلف لينا بالنوع ديال ال communication. حنا كمثال عندنا industrial Ethernet، Profibus، point to point. هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه من بعد. حنا اللي كيهمنا هو انني la structure ديال les automates Siemens هي اللي كتسمى ال hardware configuration. علاش كاينه ال hardware configuration عندنا هنايا؟ حنا كمثال غادي هنايا دابا غنديرو insérer un nouvel objet، يعني انت اش من station عندك، اش من automate عندك، واش S 300 ولا 400؟ ما عرفتيش اشنو هي l'automate اللي عندك، غتشوف في l'automate اللي عندك انت. عندك كمثال هذا CPU، ها هي مكتوبه هنا CPU 319 3 PNDP. غادي نشوفوا ان شاء الله ال codage هذا ديالو كيفاش غادي نفهموه. اذا اشنا هي 319؟ Donc هي une automate station 300. Donc غادي نمشي هنايا كمثال باغي نخدم على 300، عندي une automate 315، ولا نشوفو شي automate اخرى عندي هنا تصويرتها غادي نوريه لكم. ما كاينش هنايا هذا. المهم غادي ناخدو كمثال 315، 315 غادي نديرو. عندي انا une automate ديال 315، غادي ندير insérer un nouvel objet، نمشي station SIMATIC S SIMATIC 300. يعني باغي هادو غادي نشوفوهم ان شاء الله من بعد: HMI، PC، autres stations، PC، PJ، MP، Profibus، industrial Ethernet، point to point. هادشي ان شاء الله غادي نشوفو. المهم حنا دابا اللي كيهمنا هو نشوفو ال hardware configuration station SIMATIC S 300. نبرك، هي تكريات عندي. كنلاحظوا بلا راه ممكن اننا نديرو سميه اخرى. غادي نمشيو كمثال غنديرو l'unité 1 service 4، l'automate ديال l'automate ديالي. غنبرك deux clics sur هاد l'automate هادي، غيعطيني هنا matériel. Matériel، غنكليكي deux clics على ال matériel، طلع لي هاد ال fenêtre هادي. هاد ال fenêtre اشنو كتعني؟ هاد ال fenêtre كما تنشوفو حنا دابا هنايا خاوي. باش غادي نمشي هنايا باش هنايا بحال دابا هنايا حنايا خدامين على SIMATIC 300، ها هي SIMATIC 300. غنمشي نبرك على plus باش يعطيني هذا. هنا كنلقى C7، CP 300، CPU 300، FM، IM، PS، rack، ال rotor و ال SM. يعني هادشي ما فاهم فيه والو انا، ما عرفتش شنو هادو. هما اللي قلنا لكم حنا قبيله، هما les modules ديال SIMATIC S 300. يعني هذا هو الترتيب. هادشي علاش حنا كنديرو ال hardware configuration. المثال اللي غادي نقول لكم انا علاش بالضبط كنديرو ال hardware configuration، يعني كمثال بحال دابا عندي un processeur CPU وعندي شريت une carte ديال un module ديال l'entrée sortie، entrée هذا entrée digital، digital input، tore، des entrées tore. باش غادي يعرفني ال CPU انا راه عندي هاد les entrées، ايوا calculer وخرج ليا l'entrée وخرج ليا وملي دخل هاد l'entrée هادي ودير لي هاد ال sortie، باش غادي يعرف ال CPU ديالي راه مع من غادي يتعامل. هادشي علاش كنديرو حنايا ال hardware configuration، ال hardware configuration. هادشي علاش كنديرو حنا باش كتعرف. La CPU ديالك، la CPU اللي عندك، كتعرف les entrées sorties مع من غتعامل، ال power supply اللي عاطيها، شحال من حاجه، يعني شحال من حاجة كتعرفها l'automate ديالك غير من ال hardware configuration اللي كتعطيها. يعني دابا انت كمثال راه ماشي غير E124 اللي كاينه وماشي غير A124 اللي كاينه، راه كاينين des adresses اخرين. حنا غادي نعرفوا راه ماشي غير E124 ولا A124. منين غنجبدوا l'adresse اللي غتفهم ال CPU؟ يعني انت دابا ملي كتشري un module، ملي كتشري une CPU، راه ماشي بالضروره، راه ماشي كاع les automates Siemens فيهم A124 و E124، ال bit، des bits A124، A125، E124، راه ماشي ديما. ولا كمثال غير l'entrée analogique راه صافي، راه كمثال PEW 256 ولا 700، هذاك الشيء كيختلف من module ل module. وداك الشيء باش غنعرفوا حنا l'adresse الحقيقي. كمثال دابا شريتي un module وركبتيه مع automate ديالك، ولكن انت درتي l'adressage E124، هو ماشي E124، ما تفهمش l'automate ديالك، ما غاديش تفهم l'entrée منين غتجيها، تبقى تسنى l'entrée من l'adresse E124. انت راه عندك E 0.0 وهي كتسنى l'entrée من E 124.0. هذاك الشيء كيصدق في la simulation، متفق معاك، ولكن في الواقع يعني حنا دابا انا اشنو بغيت نوصل لكم؟ نوصل لكم logiciel من الناحية ديال ال pratique ديالو، يعني من الواقع ديالو كيفاش داير. كتسنى هي l'entrée ويمكن كاع تعطيك erreur ملي تبغي تشارجيها، ما عرفتش هي l'adresse، ما عرفاش l'adresse، اش من adresse عطيها انت، ما عرفتش. donc هذا هو l'utilité ديال ال hardware configuration. علاش كنديرو هاد ال hardware configuration les automates ديالنا؟ اول حاجة كنبداو، اول حاجة بغيتي انت تبلاصي une automate في شي بلاصه، واش غير غتجي وتحط؟ ما عندكش كي دير ليها تجي وتحطها. خاص ضروري يكون واحد ال rack، كيتسمى ال rack ولا كيتسمى هذا سميتو ما عقلتش هذا سميتو، خلاص سمحوا لي. المهم هو هذا، هيا التصوير ديالو، ها هو ال rack ديالي، هذا هو ال rack، يعني ال support اللي كنحط فيه l'automate ديالي، ال support اللي كنحط فيه l'automate ديالي. دابا هذا كمثال، غير هذا كمثال، بحال دابا هاد l'automate هادي هي محطوطة هنا ومحطوط عليها، محطوطة في هاد ال rack. Logiciel ماشي غنقول لكم راه الا راه تيعرف ال rack ولا راه rack واحد اللي كاين، غير كمثال rack واحد اللي كاين في Simatic S7 300 هو هذا، ها هو. كنمشي لل rack 300، كنجر copier coller ولا glisser ولا drag and drop، هو عاطيني هنايا 11 emplacements. يعني ال rack اللي غادي نشري انا من سيمنز راه فيه 11 emplacements، كاين يمكن يهز 11 emplacements. هذا غير في logiciel اللي مقسمين بحال هكا، وانما ممكن يكون اكثر. اول حاجة قلنا كنبداو فيها، غنرجعوا للتصويره ديالنا، هي power supply، يعني l'alimentation. كاينين des automates اللي ما تلقاش فيهم l'alimentation، ولكن الاكثرية 90% كتلقى فيهم l'alimentation. هذوك اللي ما كتلقاش فيهم l'alimentation كتلقى une carte électronique هي اللي عاطيه l'alimentation لل CPU ديالك، يعني بلا ما يدوزو ال power supply، يعني تعطيها 220 وتعطيك كمثال 24 ولا شوف بشحال خدام ال CPU ديالك. هما تيديروا une carte électronique d'alimentation العادية اللي موالفين حنايا، ال redressement، ال filtrage، stabilisation و هذا ال filtrage ديال ال courant في les bobines، وتعطيوها لل CPU ديالك. المهم حنا tant que professionnel غنخدمو power supply. غنمشيو لهنايا PS 300، غنبركو على هاد الزائد. عاطيني بزاف، انا باش غادي نعرف انا راه اش من power supply غناخد؟ غتاخد ال power supply اللي عندك، غتاخد ال power supply اللي عندك انت، اشنو شاري ولا اشنو بغيتي تشري. كمثال انت دابا غير في l'étude، اشنو بغيتي تشري؟ واش بغيتي تشري une power supply ديال 10 امبير هادي ولا هادي ولا ديال 12 امبير ولا ديال 5 امبير؟ حنا كمثال غنمشيو. هنايا description ديال هذا اللي قلنا، alimentation externe 120 230، ال courant alternatif كتعطيك 24 volts courant continu و 5 امبير. هذه كمثال، هذه وحده اخرى وهذه وحده اخرى. غتقولي هذا الرقم ديالاش؟ حنا غادي نشوفوه. حنا كمثال انا باغي نخدم une alimentation ديال 2 امبير، غنجر نحطها هنا. كذا ما جريتش، ما حطيتهاش. ها هي، اختاريت l'emplacement الاولاني في ال châssis zéro، l'emplacement الاولاني ديال power supply. ال référence، هاد الرقم هذا، هاد ال référence هادي، منين بغينا انا نشري هاد ال power supply من عند سيمنز كنعطيها غير هاد l'ordre ديالي، يعني هذا كنكوبيه وكنصيفطو في ال demande ديالي ديال اللي بغيت نشري، وكيعطوني، كيعرفوا بلي راه باغي انا alimentation 307 2 ampères. l'emplacement الثاني، غنرجعو للتصويره، ديما نبقاو نرجعو للتصويره. l'emplacement الثاني هو ديال ال CPU، l'emplacement الثاني هو ديال ال CPU، يعني ها هو دوزنا ال power supply. l'emplacement الثاني ديال ال CPU، غنمشي CPU 300، ها هي، نبرك على plus. هو عاطيني بزاف ديال les CPU، هادو كاع les CPU اللي مخرجه سيمنز. حنا قلنا غادي نخدمو على 315 je crois، هادشي اللي قلت. غادي ناخد هاد 315 هادي، عطاوني بزاف. غادي نشوف انا ال CPU اللي بغيت نخدم به، وكل واحد عنده caractéristiques ديالو. يعني حنا كنشوفو هنايا راه mémoire de travail 48 kilo-octets، 0.3 millisecondes. هنايا description على l'automate، على ال CPU ديالي، هنايا كتكون واحد description باش كنعرفو هاي mémoire de travail كذا pour MPI، يعني communication ديالو pour configuration à plusieurs rangées jusqu'à 32 modules. هذا الاولاني، هذا الثاني، الاولاني كاع هذا الثاني. حنا كما كتشوفوا هذا الا جينا نشوفوا راه بحال بحال، ولكن كاينين تيتبدلوا، كاين اللي كيتبدل، كاين اللي كيتبدلوا في des caractéristiques. انت غادي تمشي تشوف اشنو بغيتي تشري ولا اشنو عندك. كمثال بغيت نشري انا هذا الاولاني كاع، انايا رخيص، انا كاع غادي نمشي نجلسي حتى هو لهنا. ها هو دار عندي CPU ديالي. هنا اش باقي من موراها؟ شنو كاين من مورا ال hardware؟ من مورا ال CPU اش كيكون؟ كيكون ال IM. ال IM هو ما عقلتش بالضبط، interface module. سمحوا لي l'anglais شوية ناقصه عندي، وانما باش نوصل لكم message. interface module هما des modules مكلفين غير ب la communication، ماشي CP. راه غتقول لي هو اشنا هي l'utilité ديال هذا ديال CP الا كان ال IM مكلفين ب la communication؟ غادي نشوفو ان شاء الله مزيان هاد ال IM، حيت هو اللي مكلف بانك تصيفط un bit لشي automate اخرى، تستقبل un bit من شي automate اخرى، بزاف ديال الحوايج هذا تتكلف به. حنا ديما كنانيوريو هذا، لان الا بغيتي الا عندك غنوريك فين تمشي. هي interface module، عندك 300، عندك هنايا ديال interface module 300، كاين 360 IM. هاد S كتعني sender، يعني غير كيصيفط. هاد R كتعني ريسيفر، يعني كيستقبل. هذا كيعني send and receive، يعني كيصيفط وكيستقبل في نفس الوقت. غتاخد كمثال واحد من هادو نجلسيو، ها هو عاطيني. غنمشي دابا من موراه، خاصني شنو اللي كيكون من موراه؟ من مورا نقول لكم واحد الحاجه، من مورا هاد ال IM ما كايناش، ما كتبقاش ديك الساعة الترتيب، ماشي بالضرورة دير les entrées عاد les sorties عاد les entrées analogiques عاد. ديك الساعة خدم كيما بغيتي، غير تفوت هاد الثلاثة هادو ترتبهم كيما بغيتي، ترتبهم obligatoirement يترتبوا بحال هكا: power supply، CPU، هاد IM. من موراها les modules اللي غيجيو من موراه خذهم كيما بغيتي. تلعب بهم كما بغيتي، ما كاين حتى مشكل، ما غادي يخلق لك حتى مشكل. حنا كمثال غادي ناخذ هنايا هي ال FM كمثال. هنايا حنا كما قلنا FM هما دوك les modules spéciaux، هاي counting، positioning، closed loop control، يعني هي régulation. هنايا كمثال غتلقى module de positionnement، module de mesure de débit، module de pesage، module de régulation. كمثال تاخد هنايا ناخدو هاد كمثال، نجروها. هانتوما كما كتشوفوا راه خلانا نسمحوا لنا، سمح لينا ال logiciel اننا نديرو في كاع les emplacements، ولكن كون شفتو قبيلة في CPU ما عطانا حتى emplacement، غير l'emplacement الثاني، ما يمكنش تزيد في emplacement اخر. احنا خدينا كمثال PID control، من مورا غادي نشوفو كيفاش غادي نشوفو ناخدو des modules اخرين. signal module، هنايا غتلقى analog input output، analog input، analog output، digital input، digital input output. هنايا يعني modules spéciaux ما عندنا، حنا غادي ناخدو غير كمثال، غادي ناخدو كمثال هذا ديال analog digital input output ديال 8. كمثال غناخدو هذا 24 فولت، 0.5 milliampère، 0.5 امبير. ما عرفتش علاش نحيدو انا كاع باش عطيني بحال هكا. غناخدو كمثال هذا 16 rentrée sortie 24 فولت. احنا خدينا 16 rentrée sortie، ايوا صافي غنمشي لل programme دابا ونجلس A 124 A 125. كون على يقين انه غدير A 124 A 125 ما غاديش يعرف عليك ال programme وغتعطيك erreur، ما غاديش يعرف عليك ال programme. علاش؟ باش عرفت انا ما غاديش يعرف عليا ال programme، هنايا غنكليكي على ال module ديالي، ها هو هنايا عاطيني كنبين شوية هنا les entrées و adresse sortie. هاد راه l'adresse، les adresses ديال les entrées راه E 4 و E 5، ال bit 4 و ال bit 5، يعني E 4.0، E 4.1، E 4.2 حتى ال E 5، E 5.1، E 5.0، E 5.1، يعني فين كوفين او 124 اللي موالف انت كتخدم بها. كون درتي 124 ما غاديش يفهم لك ال programme، ما غتخدم لك حتى حاجة. هنايا كمثال les sorties A 124، A 4.0، A 4.1، A 4.2. حنا غنخدمو ان شاء الله un programme على هذا النيت، على هذا المثال هذا النيت، يعني باش غادي يفهم لك programme اللي عندك les entrées، باش exciter الا دخلات l'entrée، دخلت signal كمثال من l'entrée، باش غادي يعرف هذيك ال programme راه دخلات. غيبقى ديما يتسنى لك او 124 وانت راه ما عندكش او 124، ما عارفهمش هو او 124. هنايا هي E 4.0، E 4.5 كما قلنا، و les sorties هكاك. غنمشيو دابا les entrées analogiques. Les entrées analogiques غناخدو كمثال هذا 4 entrées analogiques، 4 sorties analogiques. غنجروه ونحطو، غنشوفو تا هما l'adressage ديالو ولا باين لينا. ها هو les entrées analogiques غادي تكون PEW 288 PEW، حيت كنمشيو هما بجوج يمكن ولا ما عرفت 4، ما بقيتش عاقل بالضبط شحال باش كنمشيو في les entrées analogiques، ما عقلتش. غادي نتيقنوا هاد القضية. المهم حنا غادي نشوفو كان يمكن جوج PEW 288، PEW 290، PEW 292، PEW وغادا هكاك. هادو في les entrées. غتقول لي علاش كنقزو بحال هكاك، غادي نقول لك غادي نشوفوها ان شاء الله من بعد حتى هي ان شاء الله مزيان. ملي غادي نشوفو les entrées analogiques علاش بالضبط كنديرو لهم داك التقسيم بحال هكاك، علاش ما نديروش متابعين النوضو، علاش بحال هكاك. غادي نشوفو ان شاء الله هادي مزيان. حنا دابا شفنا، حنا كمثال عندي هادي كمثال، حنا صايبنا ال hardware configuration ديالنا. هادشي اللي عندي une carte ديال 16 entrées و 16 sorties، عندي une carte ديال 4 entrées analogiques و 4 sorties analogiques، عندي une carte ديال PD control continu control، عندي une carte ديال send and receive كما قلنا هنايا ديال communication، عندي une carte، عندي CPU، وعندي une carte ديال power supply. حنا سالينا دابا شغلنا حنا. كما قلنا، نسيت ما قلت لكمش، سمحوا لي، هاد l'adressage ممكن نبدلو. ندير deux clics، نمشي l'adressage، غادي نبرك كمثال 128، ما خلانيش ندير، ما عرفتش علاش. كاين المهم كاين حيت ما عطانيش هاد القضية هنا، كاين تعطيها. المهم غادي نعاود نشوف هنايا. ما يمكنش، ما عطانيش، ما غاديش نبدلو في هاد ال CPU. المهم باش نكون واضحين، الا عندي هاد possibilité ديال نبدلو، غادي نبرك نديكوشي هادي valeur par défaut système، نديكوشيها وغندير الرقم اللي بغيت. هذا الا كانت مقبولة راه غادي يقبلها ليا ال système، ما كانتش مقبولة غيقول لي شوف شي adresse اخرى. هذا الشيء اللي كاين باش نبدلو les adresses. هنايا une description على ال module، module entrée sortie TOR هذا également vendu comme module. هذا son numéro de référence، ها هو ال numéro de référence ديالك، كتكوبي كتصيفط لهم بغيت انا هاد l'entrée sortie TOR. احنا كمثال سالينا، نحيدو هادي اللي زدنا. حنا كمثال دابا سالينا ال configuration ديالنا ديال les automates اللي عندي. هاد l'automate اللي عندي هي ساليت ليها. هذا اش كيبقى ليا؟ كيبقى ليا نكومبيلي واش هادشي عندي مقاد، واش داكشي صحيح. غادي نمشيو لهنايا، ها هي enregistrer compiler، تكومبيلا تكومبيلا ليا هادشي، واش l'emplacement ديال les modules كاملين هما هادوك. ها هو تكومبيلا sans erreur، يعني ما عطيني تا erreur تا حاجة. دابا اشنو بقى ليا؟ اول حاجة كنبداو فيها، بغيت نتشارجي un programme في automate، كندير ال hardware configuration كما درنا دابا. كتبقى ليا دابا نشارجيه في l'automate، يعني خاص ضروري اول حاجة كنبدا فيها قبل ما نشارجي فيها ال programme، كنشارجي ال hardware configuration ديالي، hardware configuration ديالي. يعني حنا دابا بغينا نشارجيوها، اشنو هي la procédure اللي غنتبع؟ la procédure اللي غنتبع خاصني نشارجي. كيفاش غادي نشارجي un hardware configuration في l'automate؟ باش تعرف l'automate راه عندي هاد l'entrée، عندي هاد sortie، عندي هاد ال module، عندي هاد ال module، عندي هاد l'alimentation. خاصني نتبع واحد la procédure اللي معروفة ومشهوره. اول حاجة باش نضمن ديك ال liaison اللي غتكون باش نشارجي un programme في l'automate، راه خاص ضروري تكون liaison بيناتهم، بين l'automate وال PC ديالي. اللي كيتكلف بهاد la liaison هادي كيتسمى un adapteur، اللي كيتكلف ب liaison كيتسمى l'adapteur. هاد l'adapteur حنا نوريكم تصويرتو، هو هاد. كاين l'adapteur ديال هذا كيتسمى ادابتور ام بي اي يو اس بي. غادي نشوفو ان شاء الله، حيت هاد ال port ديال ال MPI كيبان لكم نتوما بحال port série ديال ال PC، هذا راه ماشي port série، port série راه communication مختلفة على هادي. المهم نفس ال principe RX و TX، يعني ال read وال write، ولكن ماشي نفس les paramètres. هاد ال MPI هو هذا converteur ال MPI كيتادابتا باش يولي USB، باش انت تكونيكتي مع ال PC ديالك. كمثال في هاد التصويره هادي، ها هو واخد، ها هو port USB من ال PC portable، وها هو l'adapteur ديالي، وها هي l'automate اللي عندي وهذا، وغنشارجي فيها ال hardware configuration ولا ال programme ديالي ولا اللي بغيت، اللي ديك الساعة اللي بغيت. هاد l'adapteur باش غادي نعرف انا فين غادي نخشيه في l'automate ديالي. هاد ال port، اي automate كيكون فيها واحد ال port ديال ال communication سميتو ال MPI، هو باش كتبروغرام. كاين واحد ال port سميتو ال MPI، هو باش كتبروغرام. ها هو هنايا في ال CPU ديالي 315 عطيني adresse MPI جوج، يعني كاين une adresse MPI، كاين un port MPI كاين موجود في l'automate ديالي. وما كاينش شي automate ما غتلقاش فيها adresse MPI، ما غتلقاش فيها port MPI، حيت هي باش كتبروغرام. كاينين انواع اخرين، كاين. خيط بحال داك الخيط ديال داك RJ 45، يعني خيط ديال الانترنت بحال داك ديال الانترنت اللي عندك في الدار. هذاك ممكن الا كانت l'automate ديالك فيها بلاصه الانترنت، يعني câble Ethernet، كيتسمى câble Ethernet، ممكن انك تستغنى على هاد l'MPLU وتبروغراميها به direct. هذه غادي نشوفوا ان شاء الله procédure ان شاء الله كيفاش نخدموها ان شاء الله. هذه غادي نشوفوا ان شاء الله كيفاش نبروغراميو l'automate à partir ديال داك ال câble ال Ethernet. غادي نشوفوا ان شاء الله، هي ضروريه، خاصنا حتى هي نتعلموا ليها. قبل ما غادي نوريكم كيفاش نشارجيو l'automate، كيفاش غادي نشارجيو ال programme. احنا دابا بدينا في ال partie الثانية ديال الفيديو الاخر ان شاء الله، او خلينا في les adapteurs هنايا. قلنا كيتسموا les adapteurs. هذا هو l'adapteur المشهور فيهم، MPI USB. غادي نشوفوا ان شاء الله الانواع الاخرين. ما كثرش بزاف دوك الانواع الاخرين. كاينه liaison Ethernet هي اللي مهمه، ولكن الاكثرية ديال les automates S300 ما فيهمش ديك liaison Ethernet. الاكثرية كيخدم بهذا l'adapteur هذا، كيتباع، ما عرفتش الثمن ديالو بالضبط. المهم راه ماشي ما رخيصش وما غاليش بزاف، يعني يمكن شي 500 درهم الا ما خفت نكذب، ولا ما عرفت بحال هكا، ما عقلتش بالضبط على الثمن. خاصني نعاود نقلب نفيريفي في الانترنت، هذاك الشيء راه موجود في الانترنت. هاد les adapteurs وكيفاش نشارجي un programme غادي نشوفوه ان شاء الله في الفيديو الجاي. طولت في هذا الفيديو ساعه. ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفو كيفاش نديرو هاد la communication، كيفاش نشارجيو هاد ال hardware configuration ديالي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.